مرحبا، شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله على سلامتك عمو. زين، انا الدكتور جوان. بالنسبة انت واعية والحمد لله عم تقدري الامور. هلا عندك بتر طرفين سفليين، كويس؟ هذول يتركب لهم اطراف صناعية وترجع وظيفة رجليك 80%. يعني تسوقين سيارة، تسوقين بسكليت، تطلعين درج، تنزلين درج، فهمتي علي؟ تدبكين زادينه. أنا استشير أخصائي العلاج الفيزيائي والأطراف الصناعية. بنتي بعد البتر خلصوا العملية جراحي. في شيء اسمه وذمة، هذا لازم يخف مثل ما قال الدكتور بعد شوي. أهم شيء ما يضل على هالوضعية. نحن كل وضعية البسط الدكتور بيعرف الأخصائيين لازم يكون في عطف وبسط، يعني ثني ومد. إذا ضليت هالوضعية تضل ممدودة، مشكلة. تمام؟ راح نعلمك ايش تسوي يوميا. لازم تسوي هالحركات، نسوي شيء 20 30 مرة كل ساعتين ثلاثة. شوفي تطوي رجلك وتفرديها، تطوي رجلك وتفرديها كامل. احنا مثل الهلال الأحمر نعتبرك أمانة برقبتنا، وإيش ما يلزمك نحن مثل الهلال الأحمر الكردي رح نتصرف ونستمر لنوصلك لبر الأمان، ليصير عندك رجلين مثل زملائك مثل أصدقائك، تقومي تشوفي حياتك. فنحن الهلال الأحمر الكردي رح نستمر بهذا الشيء. لا تفكري أنت لحالك لوحدك، نحن أهلك، نحن عائلتك.